جابك، شوف فيلم زواجك. شوفنا شوفنا ايش قد حلوين، الله. انا ما داجي اشوفه على مود هذا السبب. ها؟ لا، قلت بلكت بالاعاده يعني اقدر اطفر واخلص من الكارثة. طلقني طلقني. ايش فايتي؟ غير زوج انا وموقع على مؤخر 70 مليون، منين اجيبهن اني؟ ابيع الكلى؟ ويمكن عن قريب راح اسويها. عقد زواجنا شو سوى عندك؟ والله طلعته، قلت بلكي القى بتاريخ انتهاء صلاحية expire، عبالي مثل الاكل، طلع ويا الموت لزقه. لكن انت ليش ناوي تزوجني؟ لا وبنفس هذا اليوم ليش؟ نفس هذا اليوم؟ ليش؟ عيد ميلاد زواجنا يا ناصح. لا، البقية بحياتك، كنا على الطريق، لا حول ولا قوة. اشو وقفت؟ وأنا كل عيد ميلاد زواجنا أوقف 10 دقائق حداد على هذا اليوم المصخم.